موزايك FM تبع الموجة. ميرسي بور tous les journalistes اللي جاوا اليوم والناس الكل اللي فرحت لي. الحقيقة أنا يعني فرحان بكوني باش نكون مدرب الترجي التونسي العامين الجايين. لما صار الاتصال بي يعني قبل ديريكت، وهذا شيء يعني كنت نوعا ما نستنى فيه. خدمت له يعني الكثير والكثير. لي 10 سنين يعني كون في روحه كمدرب ومدرب أول، وهذه فرصة يعني تحت لي من فريقي الترجي التونسي. يعني ما خممتش برشا باش نرجع لداري. يعني الفريق اللي ترعت فيه 11 سنة ولعبت فيه وانتصرت به يعني بألقاب. يعني هذه ان شاء الله تكون فرصه لي يعني باش نوري يعني السكيلز نتاعي كمدرب، وبالطبيعه يعني عاون فريق الترجي التونسي اللي ممكن يعني محتاج المدرب كيفي انا. يعني كما قلت لكم كمان تروح يعني في احسن يعني المدارس الاوروبيه في انجلترا، وتحصلت يعني على الشهاده نتاعي وعملت لي زيكسبيريونس نتاعي امريكا وبلجيكا. ممكن الوقت هذا يعني هو احسن وقت بالنسبه لي باش نشد الترجي التونسي. encore merci beaucoup à tout le monde، صحافه العباد اللي فرحت الكل، جمهور الترجي التونسي. un grand remerciement للاداره على راسهم السيد حمدي المدب اللي يعني وفر لي كل شيء باش لي انا وفاميلتي باش نجيو ونحضروا يعني الترانزيسيون هذيا اللي الحقيقه كما قلت لكم يعني توجور ان بليزير بالنسبه لي انا باش نكون ما بين فاميلتي وصحابي واخواتي وكل المكشخين ان شاء الله. دونك الكيستيون نتاعك الاولانيه اللي توجور انتريسونت بالنسبه لي انا، اللي صحيح ديما فما ميثود في لي ديسيزيون نتاعي، فما توجور اون استراتيجي. حتى تو كي تشوفوا حتى في الميثود نتاعي دونترينمون فما توجور اون استراتيجي. خذيت وقتي في ساوثهامبتون فوتبول كلوب معناتها باش نحسن تو لي زاسبي، سورتو لا ليدرشيب اللي هي معناتها ناقصه في بعض البلدان من ناحيه تكوين المدربين. لكن خذيت وقتي وتعلمت كما يلزم. يعني الترانسفير نتاعي لامريكا كان سيتي اون اكسبيريونس باش نتاكد يعني اللي الفيلوزوفي نتاعي كونفينابل وريزونابل. سي سور فما حاجات تعلمتهم غاديك، وفما حاجات جليزي معناتها شونجي من وقتها. وذاك كي ما دوني لابورتينيتي باش نمشي باش نرجع للأوروب على طريق يعني ان بروجي كبير ياسر، موناكو سيركل بروج، اللي كيف عطاني يعني لون كبير ياسر مالغري اللي يافي يو معناتها كالكو كريتيك اللي جيتي معناتها دوزيام. مي لو بروجي لا والاستراتيجي لا جايين ليسبيرونس. الحقيقه سا في بارتي معناتها من الباركور هذاك. حتى كي مشيت كما قلت لك سيركل بروج، j'étais convaincu اللي نجم يكون premier entraîneur. Donc j'ai une l'espérance, c'est une opportunité de m'exprimer comme premier entraîneur. Le terrain elle est très favorable. تفرجت على l'espérance pratiquement عام كامل. Le potentiel est là. Ça veut pas dire le potentiel معناتها حاجه موجوده، mais je peux travailler sur ça على خاطر كما قلت لك les aspects الكل ينجم يجيو. بالنسبة لفulfilling people dreams, I fulfill always people dreams. I will fulfill hopefully معناتها the مكشخين dreams اللي هو معناتها نرجعوا إن شاء الله للإسبيرونس، ولا نعطيو un élan une direction للإسبيرونس باش تقعد ديما une organisation en succès. على خاطر l'organisation كي تشوف الكاركترستيك وتشوف معناتها الإسبيرونس توا ماهيش une organisation en échec، mais فما شويه دوت وفما شويه des questions question mark معناتها فما des questions qu'on se pose. انا je suis là d'essayer معناتها de répondre à ces questions et je vais essayer معناتها de continuer le succès dans l'espérance اللي هو موجود.
le groupe نتاع الملاعبيه اللي موجودين c'est un groupe فيه potentiel كما قلت لك le club en général c'est un club فيه potentiel باش يطلع على next level bien sûr كل حاجه يلزمها شويه وقت كما قلت لي انت في حاجه يلزمها استراتيجي و planification مانيش نحكي برشا استراتيجي بلانيفيكاسيون خاطرنا في تونس نعرفوا لي لونج تيرم استراتيجي والبلانز معناتها بتدر العباد تقلق اما ديما نحكي كور تيرم دونك فوالا جينيرالمون معناتها جايين لتونس معناتها جيت على خاطر كيما قلت لك فما بوتنسيال ماهيش مجازفه بالنسبه لي انا وحتى كان معناتها العباد تشوفها من الكوتي هذاك صحيح مجازفه سون ريسك ما نجموش نعرفوا لي نحن اون بو ريسير ولا لا قعدت 11 سنه في ساوثامبتون جي با بري دو ريسك في الاخر جي با بري لابورتونيتي دونك جي بري لو ريسك كي مشيت لامريكا وجي ريوسي معناتها كيما ذكر زميلك مروان يعني لي ستاتس زيتي معناتها ستاتس باهين en plus معناتها on a réalisé des choses que le club n'a jamais réalisé معناتها auparavant. Donc, prendre le risque, ça fait partie du métier, surtout comme entraîneur. L'espérance, عمرها ما تبدلت معناتها ما تبدلتش عليا الببليك نتاعها ديما اكزيجون. الحاجة الباهية اللي الببليك نتاعها في مومون دوني ولا يربح ومتنرفز. معناتها تفرجت أنا كما قلت لك وتابعت l'espérance les derniers mois. ليسبيرونس تربح ومتغش علاش حسب رايي على خاطر العباد معناتها شافت اللي الترجي التونسي ينجم يعمل خير فاش في البرفورمانس اللي هي اللي تري امبورطون توا في الجو مودرن تربح لكن يلزم تاكد الربح نتاعك يلزم الملاعبيه يوريو معناتها الانتيليجنس نتاعهم احنا كستاف كدي انترينور اون دوا exploiter le maximum possible le potentiel و الطالون نتاع الملاعبيه اللي موجودين. مانيش متاكد اللي الجروب معناتها سي ان جروب ميديوم. جو بونس فما دي انديفيدواليتي في الجروب الناس كلنا اتفقوا عليهم اللي نجموا يبوف فار لا ديفيرونس. يس فما دي لاكون معناتها في دي بوزيسيون هذا الكل نعرفوه لكن ماهوش جروب خايب جروب وصل الدومي فينال وكان ينجم يربح دومي فينال s'ils ont pu gérer معناتها البيريود نتاعهم ولا التشالنج نتاعهم. التشالنج نتاعهم اللي هو التشالنج بوتيتر نتاع توا اللي بوتيتر يورا مونك نتاع كومبيتيسيون وقت اللي لازمك تلعب بوتيتر البريليمينير نتاع الكوب دافريك زاد كيف فما دو سوبر كوب دونك هذوما حاجات معناتها que j'ai eu comme expérience je peux معناتها gérer déjà معناتها بديت نحكي مع ستاف ستاف يعرفوا بداو يفهموا الميثود نتاعي surtout ستاف physique je vais pas prendre de décision pour le moment je vais observer je vais faire mon assessment sur la situation globale de في البارك مانيش باش نكبر ياسر نعرف الكلوب زاد عنده شكون يحكم فيه لكن انا معناتها الجوجل نتاعي الوورد نتاعي اللي هم لاعبيه ستاف واللي اقرب العباد للستاف donc je vais faire mon assessment je vais prendre mon temps pour prendre la décision et la bonne décision les lacunes on va les régler ou bien sûr on va assurer باش نقعدوا في نفس الليفل هذيك ولا نتحسنوا ما اكثر ce qui est sûr il va avoir معناتها ستاف باش يجيب معنا في الجروب اللي موجود تاو ce qui est sûr il va avoir معناتها ستاف يجيب c'est quelque chose que j'ai parlé معناتها directement مع سي حمدي le recrutement عندي une petite stratégie نعرف اللي فما deux postes au moins un eminently معناتها éminent لازمنا نجيبوا quelqu'un معناتها في البوزيشن هذيك et peut-être c'est l'avant-centre الناس الكل تعرف هذا on aura besoin d'un avant-centre باش يشد au moins l'équipe وخلينا يعطينا un équilibre la prochaine période ligne je peux implémenter cette stratégie اللي هي ماهيش موجوده sur place كيما جبت زاد في الدوزيام كيستيون تاعك لا ستركتور فما شويه امبيغوتي نحكي de mon côté personnel اللي نلقى la personne valable باش نجم نعرف ونفهم exactement la structure ce qui est sûr il va avoir un assessment على staff اللي موجود
mais ce qui est sûr aussi, on va ajouter d'autres staffs et d'autres départements. On va élargir l'angle le support ou le soutien ou la performance. Donc c'est très important que عندي le soutien adéquat للملاعبية اللي هما ملاعبية عندهم potentiel. Mais le potentiel, comme ce n'est pas quelque chose qu'on peut toucher pour le moment, on travaille pour. Le travail tout seul, ça ne va pas aider. C'est le soutien qui va aider les joueurs à s'exprimer et peut-être faire quelques-uns يرجعوا للنيفو نتاعهم. Donc on aura besoin d'un staff كيما اليوم معناتها جبنا nutritionniste فهمت لاحظت اللي الملاعبيه ما عندهمش حتى connaissance في les bases نتاع récupération النوم الماكله والhydratation. Donc c'est très important. Il va y avoir d'autres staffs aussi في d'autres départements et le staff الموجود il va avoir un assessment. نعرفش كيفاش يقولوها بالعربي assessment معناتها مش assistant معناتها observation مرافقه. من بعد كنشوف فما معناتها نقص بيان سور باش ناخذ ديسيزيون. ماجد العبيدي كارتاج بلوس. سمعنا اللي ضبط طارق ثابت باش يكون معاك ستاف صحيح ولا لا؟ وكان صحيح هل هو لانك معرفه قديمه به ولا ايمان بقدراته التدريبيه؟ Pour répondre à ta question directement, ما كتطلبش طارق ثابت، mais طارق je le respecte beaucoup. عادينا نعرف طارق بالكدا، نعرف طارق زاد لي كاركتيرستيك نتاعو، كان معنا في ليكيب ناسيونال ادجوان مع رجل مير، كيف عمل beaucoup d'autres expériences. إذا باش نجيب واحد معايا c'est que celui-là il va couvrir les lacunes نتاعي، ونعرف les lacunes نتاعي معناتها surtout لهنا، نعرف اش عندي، نعرف les strengths نتاعي، نعرف les weaknesses نتاعي. donc باش نجيب حد qui va couvrir معناتها les lacunes اللي باش يخلينا ديما équilibré. وهذه حاجة معناتها تعلمتها قبل. شفت des entraîneurs كيما جاريث ساوثغيت في انجلترا معناتها جاب انترينور كوتش ما يعرفش يكوتشي، جاب انترينور باش يكوتشي له باش يخليه l'équilibre باش هو يكونسونطري على les décisions نتاعو. donc c'est très important de choisir la bonne personne. pour choisir une bonne personne il faut prendre son temps aussi. زاد باش تاخذ حاجه نتاع زربه جوست خاطر العباد يحكيو، يلزمك تفهم اكزاكتومون لونفيرونمون. نعرف ليسبيرونس برشا حاجات ما تبدلتش من اللي مشيت ولا 20 سنه بريسك. نعرف ليسبيرونس ونعرف شنو صار فيه. mais quand je vais choisir quelqu'un c'est quelqu'un il va couvrir la lacune كيما قلت لك عليه. راهو peut-être في صالحنا في صالحنا. انا كي خديت الغني نتاع ليكيب اليوم عملت انترينمون ديجا شفت حاجات، بديت نحكي مع الملاعبيه، عملنا ساعه ونص بعد لونترينمون نضخ في لي ميساج للملاعبيه وان شاء الله فهموني، لكن باش نقعد ديما معناتها نعاود لي نفس الميساج. le changement نتاع الدات جو بونس معناتها في صالحنا باش يعطيني وقت باش نخدم على لي برينسيپ دو جو نتاعي اللي هما ابليكابل في تونس في تايلاند ولا في امريكا. ما نعرفش كان تعرفش الشامبيونات امريكان سورتو دوزيام ديفيزيون. donc j'ai pu معناتها me survivre là-bas. ما نتصورش كان لو ستيل دو جو والستيل الفيسيو نتاع لو شامبيونات تونيزيان ولي انديفيدو اللي موجودين باش يقلقني. لعبت في تونس ونعرف تونس. كيما قلت لك معناتها لا سول شوز اللي تبدلت لي انا تو جيت انترينور الفيزيون نتاعي ولي كونيسونس نتاعي والاكسبيريونس نتاعي كي فون فير لا ديفيرونس تو سا. كان جيت رجعت وانا جوور وما عملت حتى ريسيكلاج بوتيتر الكيستيون نتاعك جو مو دوموند اون كيستيون اخرى نقول اسكو نجم نعملها ولا. مي شوي تري كونفيون. عملت قلت لك دوز اكسبيريونس قبل ما نخرج من انجلترا. جمهور الترجي طالب من بين اهم الاهداف كاس رابطه الابطال الافريقيه. انت توا جيت عندك كونترات عامين، العام الثاني اسكو هو باش تراهن عليه على اللقب هذايا ولا كان العام الاولاني باش نحطوا فيه كل شيء؟ السؤال الثاني شنو ينقص الترجي على السيطره الافريقيه لمده 5 سنين كاملين كما صاير مع الاهلي المصري؟ شكرا. حلوه الكاستيون تاعك. توا بور لو مومون ما نعرفش شكون من زملائك يعني جبد على سيتواسيون معناتها نتاع ليسبيرونس. توا حاليا ليسبيرونس ما نجمش يربح كاس رابطه الابطال فهمت، لكن نطمحوا
يعني فرق ما بين تربح وتطمح. تطمح يلزمك تخدم. الخدمه تنجم كما قلت بكري تنجم تكون à court terme. Tout dépend de l'engagement de l'équipe, de l'espérance. Pour le moment, je suis ici de donner une direction où je sais que ما عنديش برشا وقت. Donc نعرف اللي الببليك نجم يقلق، نعرف انتم الميديا تقلقوا، نعرف اللي peut-être الجوارات انا نقلق. Donc c'est très important لازم نحطوا une petite stratégie qui nous motive, quelques objectifs aussi qui nous motivent. كما قلت لك توا تخدم على نقائص، من بعد كي تلقى روحك في ان نيفو وان ليفل وين يلزمك مثلا تربح. بيان سور اون دوا غاني. كأس رابطة الأبطال توا سان طموح on peut le toucher mais dans quelques temps. ما نعرفش ينجم يكون dans 6 mois ولا ينجم يكون في عامين، كما ينجم يكون أكثر. أما نعرف سكي سور، نعرف الاسبيرونس ما تستناش عامين. دونك اون فا تو فيغ ان شاء الله معناتها باللاد نتاع الاداره على راسهم سي حمدي. on essaye de rattraper le temps qu'on a perdu ونرجعوا في النيفو باش نجموا نلعبوا كونتر لي زيكيب كما قلت انت توا الاهلي مصر سي اون ريفيرونس. دونك نحن ديما on va travailler sur cette référence là. Alors la dernière question. Oui, coach, c'est Abdoulaye Diallo de Sport News Africa. Toutes mes félicitations pour la nomination à la tête du plus grand club de la Tunisie. Ma première question, c'est quelles sont les raisons qui ont motivé votre choix? Vous étiez au cercle Bruges, tranquille, avec un salaire confortable. Qu'est-ce qui a fait que vous avez choisi de revenir à la maison? La deuxième question que j'ai, c'est concernant les objectifs qui vous sont fixés. 2020, l'espérance en quart de finale. 2021, ils sont en demi-finale. On aimerait bien savoir les objectifs qui vous sont fixés et par rapport à cette saison-là qui arrive. Merci. Merci à Abdoulaye. Merci pour le message. Mais qui t'a dit que j'étais tranquille au cercle Bruges? Qui m'a dit فسرت معناتها راني ça fait au moins 3-4 سنين ملي دخلت معناتها اليوفا برو لايسنس. Ça fait 3 années minimum que j'avais envie de prendre une équipe telle que l'Espérance de Tunis. L'Espérance de Tunis, n'oublie pas que c'est the beast of Africa, يعني الغول افريقي. وقت كي تقول الغول افريقي بالحق على خاطر الاسم يفجع. L'historique, déjà quand tu rentres à l'hôtel, tu vois معناتها les photos. bon اشترى موجود انا فيهم. Donc ça fait grand plaisir, mais c'est un honneur pour moi. C'est un honneur pour moi et ça me rappelle mon enfance et mon vécu, ma belle période, la période اللي عشتها أحسن فما في كاريري. Ne pas négliger مثلا le stade gabésien que je suis très reconnaissant. À l'Espérance, j'ai vécu mes meilleurs moments. On a gagné beaucoup de trophées, et aussi l'expérience. Donc c'est tout à fait normal quand l'Espérance elle fait appel à moi, tout de suite, pas de problème. Bien sûr, il y a ma famille, il y a mes enfants que je dois assurer, mais j'ai tout de suite accepté le challenge. Et comme je t'ai dit, ça fait 3 ans que je suis prêt de prendre en charge quelque chose qui est pareil. Et alhamdoulilah, j'ai l'honneur de prendre ce projet. Les objectifs, comme je t'ai dit, les objectifs, l'Espérance, c'est pas une organisation. Quand je dis organisation, c'est pas seulement l'équipe. Toute l'organisation, elle n'est pas en échec, mais elle a besoin de trouver sa direction naturelle. La direction naturelle, c'est l'autonomie et dans la performance de tous les individus et tous les départements. Et c'est ce que j'ai tout de suite vu et appris la dernière semaine. Donc on va travailler sur ça. Et entre-temps, on va travailler de gagner des matchs avec une manière satisfaisante, qui nous satisfait déjà personnellement et individuellement. Après, ça va se propager fait les autres stakeholders, l'anglais,
الميديا والفانس واللي يتابع. ناخذ بخاطر المدام طلبت الكلمه باش تعمل كيستيون. مرحبا بك مدام. حبيت نسأل الترجي في التسليم الأخراني تلعب في الوا بيفو وما تلعبش بصنع العاب فمش ريجيسور، شنو رايك في البوان هذي؟ ميرسي سلمى. نحكيو تكتيك تو هذايا عص حاجه. اعطيني شكون مازال يستعمل في الريجيسور في الموند. براتيكمون ما عادش اكزيستي برشا معناتها نيميرو 10 اللي هو معناتها اللي نحكيو عليه نحن قبل. Donc le football et le football moderne ça a changé. تشوف انت par exemple مانشستر سيتي غوارديولا يلعب بلاش اتاكون عمناو وماركا معناتها الميور بوتور سيتي ان ميليو تيران غوندوغان اي لي زيكزامبل معناتها بعد ياسر. مانيش باش نخرج ياسر مش باش نخرجكم من الكونتكست معناتها باش نقعد نحكي على تونس. تونس اعطيني شكون عندنا ريجيسور في تونس اللي يلعب في ليكيب ناسيونال. ما عندناش بالفاصون اللي نحكيو عليها معناتها تحكي على régisseur qui peut donner des passes, mais on peut travailler sur les lacunes de l'équipe, on peut renforcer l'équipe, les individus et aussi, surtout, بالنسبة لي أنا الحاجة اللي نؤمن بها هو وين تديفلوب وديفلوب تو وين. معناتها تربح باش تديفلوبي وديفلوبي باش توني باش تربح. اش معناتها؟ معناتها سور تيران برا من التيران والعكس. معناتها برا من التيران وترجع للتيران. الملاعبيه اللي موجودين فما تالون كما قلت لك نجموا نحسنوهم كيف زاد نجموا نجيبوا جوارات ينجموا يعاونوا ليكيب. نلعبوا ب 3 ميليو تيران ولا ب 2 ميليو تيران. تو ديبون دو لا رياكسيون دو ليكيب بارابور ا مون سيستيم دو جو. دعبات تعرف اللي وبرشا شفتهم يحكيو نلعب 3 4 2 1 نلعب 4 3 5 2 ونلعب 4 3 3 ونلعب 4 2 2 هما كلهم دي سيستيم بوتيتر تنجم تسمي حتى 3 3 3 1 فهمت كيما لعبت لايبسيك عمناول. اما لو بلوز امبورطون هو l'animation. Deux animations offensif ou défensif و بلو امبورطون كو سا اللي هو مازال ناقصين شويه فيه تونس. لو سول اللي لعبوه هما مستير مع جردة لي ترانزيسيون. On travaille beaucoup معناتها ومون ترافاي اللي توجور بازي على لي ترانزيسيون. هذه حاجه في تونس مازال ناقصين فيها باش تاخذ شويه وقت الحقيقه. كما قال زميلك مبكري اسكو معناتها سيستمك باش يمشي عليها ça va aller. Je vais trouver les astuces. Mais même avec ça معناتها كما قلت je peux travailler sur d'autres astuces اللي بتربي يعطينا un équilibre وان élan ان شاء الله. نخرج شويه من الكادر سيريو برشا حكينا برشا في الكونفيرونس دو بريس. ثم شكون يقول جاي على بيلسا خاطر باش يسكن في اللوتيل. ثم شكون يقول جاي على مورينو دي ريونيون وان تو وان وكومبارتيمون وكوميونيكاسيون ان انترن. راضي وين يحط روحهم بين هذوما الكل؟ راضي الجعادي تونسي 11 سنه في الاسبيرونس. اكيد متاثر بالمانيير نتاع الترافاي نتاع نادي الكل. بيان سور متاثر بوكو دي ليدر معناتها في العالم كيما برشا كيفكم انتم الصحفيين متاثرين معناتها دي كوليج. مي لو بلوز امبورطون هو معناتها لا فليكسيبيليتي. تشوف انت تو لي ليدر y compris Bielsa. Quand tu es flexible, tu acceptes le challenge et tu trouves une solution, donc tu réussis. Quand tu es تصح راسك كيما مورينيو عمل في مانيو كيما مورينيو عمل في توتنهام. Bon, je sais que stratégique, mais un exemple, تصح راسك تلقى روحك out. Donc في تونس on est peut-être pareil que ça. Donc l'avantage نتاعي peut-être حتى ولو جيت بالفيلوزوفي بيلسا mais je sais que je vais l'adapter خاطر تونس on doit être flexible. فما حاجات ما تنجمش.